البيت للشاعر ياسر الأطرش. البيت يحنو في الشتاء يصير أحلى، البيت كي نرضى عليه يصوب من شيخوخة الجدران طفلا، البيت يغرينا به ويمد أجنحة الدفا في الليل يخلق من دموع الفقد أهلا. البيت حين يغادر السكان يبكي لم يعد سكنا ولا في قلبه أهلا وسهلا. البيت ماذا البيت إلا ضجة الأطفال، سهد العاشقين، جزالة الآباء، حرص الأمهات على الأذاذ، وسكر الحب المحلى. البيت ضرته المقاهي، تستفز وقاره ضحكاتنا فيها ومدح البني. قال أليس شاي البيت أحلى؟ البيت مأوى السر، نسكن فيه نحن ومن نريد وما نريد من الهواجس والخيالات الغريبة والرؤى والخوف، لكن يغفر الأخطاء دوما ثم يجعل بينها والناس ظلا. البيت حين نجوع أو نشقى يطأطئ سقفه حزنا، وحين نحب يفرح، قد يطير السقف كي نغدو بطيف الحب أعلى. البيت البيت أمي، همهمات أبي، ولمة أسرتي، والبيت من كل الذي في الأرض أغلى. البيت نحن، وحين نهجره يصير البيت أغلى.